مساء النور صحباتي، مساء النور يا الزينات يا الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير. لا فيديو تعليمات تلقاكم كامله مهنيين. اليوم غالياتي نديرو كيك بالشوكولاته بغاناش بزاف بنين رائع. صدقوني الكيك هذا يجيكم بزاف بنين. نوضي الفحله الشاطره مع البروده هذه وشتي راهي الله الله. ديري لوليداتك كيك هكذا بالشوكولا يشربوا به قهوه تاع العصر تاعهم، يجي واحد البنه بنت وبنه غاناش تاعو اكثر من رائع ويجيكم بزاف بزاف بنين. يعني شوفوا لي كيك رائع ما عندي ما نقولكم. على بالي راح تقولي عاودتي الوصفه تاع الكيك، مي هذا صدقوني هايل يجيكم بزاف بزاف بنين. نروحوا مع بعض نشوفوا المقادير تاع الوصفه تاعنا. نبداو بسم الله على بركه الله. جبت الاناء تاعي كما راكم تشوفوا لهنا ودرت فيه 5 حبات بيض. لهنا البيض تاعي راه صغير، اذا كانوا البيض تاعك الحبات تاعو كبار يعني ديري 4 بزاف. انا لهنا البيض تاعي صغير درت 5 حبات بيض بدرجه حراره الغرفه اكيد هكذا باش الكيك تاعنا يجينا مهاوي ويجينا خفيف. لهنا عندي كاس الا ربع من السكر، يعني الكاس لنكيلو راح نكملو كامل المكونات. لهنا عندي نصف ملعقه كبيره لافاني، ما نديروش مبشور الليمون، راح نديرو هذا الكيك بذوق الشوكولاته. نخلطو طري بيان بالباتور ولا بالبيتخا اذا كان عندك، نخلطو طري بيان حتى يذوب السكر مع البيض ويمتزجوا لنا كامل المكونات هكذا باش الكيك تاعنا يجينا خفيف. صدقوني بنات الكيك هذا يجيكم رائع. انا درته وعجبهم كامل وقالوا لي عاودي ديريه لنا، راح نديره لهم باذن الله. صدقوني بنته هايله هايله وبزاف خفيف وسهل في الخدمه تاعو. نجوزو لهنا للزيت. بالنسبه للزيت راح نديرو نصف كاس من الزيت، يعني دائما كما نقول لكم كالعاده في الكيك تاعكم بالك وديروا الكيله كامله تاع الزيت راح يجيكم مثقيل في القوام تاعو ولا في الماكله تاعو. دونك دائما ديروا نصف الكميه. درت نص كاس زيت هكذا باش يجيني الكيك تاعي هايل. شوفوا لي بنات الكيك هذايا مليح قهوه العصر، اذا كانوا جايينك ضياف هكذا على غيله حضريه فيت في وديريه في الفوغ يطيب معاك. لهنا نجوزو للنواشف، عفوا نجوزو للحليب. لهنا عندي كاس الا ربع من الحليب، قلت لكم الكاس اللي كيلت به كامل المكونات نكملو كامل به. ديروا كاس الا ربع من الحليب وكاس الا ربع من السكر ونص كاس زيت ونخلطو طري بيان بالباتور. ومن بعد باش نديرو النواشف. نجو للنواشف عندي لهنا كاكاو بني. انا ديما نقول لكم في الكيك تاعكم ولا في الحلويات ديروا كاكاو بني من النوعيه الجيده باش تجيكم الحلوه تاعكم بنينه. نديروا 2 ملاعق كبار معمرين طخيبيان بالكاكاو بني. وعندنا 2 خميره الحلويات نديروهم كامله كيما راكم تشوفوا بالشكل هذايا. نزيدوا معاهم 2 ملاعق كبار يكونوا بومبي تاع فارينه، والفارينه اكيد نغربلوها باش الكيك تاعنا يجينا خفيف ومهاوي كيما قلت لكم. نديروا 2 اكياس خميره الحلويات ونجوزوا للخل. نجيبوا ملعقه كبيره خل. الخل كما دائما نقول لكم هو اللي راح يخلي الكيك تاعنا يطلع معنا بالشكل هذاك. راح يتفاعل الخل مع الخميره. شوفوا لي كي نديروا الملعقه تاع الخل، شوفوا لي التفاعل هذاك اللي يديروا مع الخميره، يعني هو اللي راح يخلي الكيك تاعنا يجينا خفيف ويجينا مهاوي من الداخل. لهنا نخلطوا طري هكذا بالباتور، نواصلوا عمليه الخلط هكذا حتى يمتزجوا كامل معنا المكونات. ونبقاو نخلطوا بالباتور، نحبسوا ونزيدوا الفارينه، نخلطوا ونزيدوا الفارينه حتى نتحصلوا على قوام كيما الكيك عادي. كيما دائما نقولكم الكيك تاعكم تستويه ديروا رقم 8 بالكيك تاعكم، يعني باش تعرفوا لا تيكستير تاعو اسك هذيك هي ولا لا. اذا بقى لكم الرقم هكذاك ما هبطتش معكم اعرفوا اللي هذيك هي. لهنا عندي المول تاعي دهنته بالزبده ودرت له كاكاو وغبرته بالكاكاو بني باش يجيني الكيك تاعي الذوق تاع شوكولا فيه غني. اذا درتيها غوفاني كيما وريتكم في لا فيديو اللي سبق، يعني غبروا المول تاعكم بالفارينه. لهنا غبرته طري بيان بالكاكاو. صدقوني جا الذوق تاعها رائع وتجي الكيكه هذه غنيه بذوق شوكولاته. خاصه العشاق الشوكولاته راح تنال اعجابكم. على بالي خاصه وليدات صغار دوكا هكذا ندير لهم كيكه هكذا سهله ونزينوها. لهنا عندنا نجيبوا موس نشمخو هكذا بالماء ونديروا الدائره هذيك في الكيك تاعنا باش يتشقق لنا من الفوق ويجينا هايل كيما دائما نقول لكم. نجوزوا لهنا للغاناش، اكيد ندخلوا الكيك للفوق يكون سخون. بالنسبه للغاناش عندي طابليطه شوكولا نواغ ذوبتها طري بيان بالحليب وزدت لها علبه كريم ديسير بذوق الشوكولاته دانيت بذوق الشوكولاته ونخلطوها طري بيان بالملعقه تاعنا حتى يفتح لنا كامل الخليط. صدقوني نتحصلوا على غاناش هايل. شوفوا لي القوام تاعو رائع ويجينا بزاف بنين. واكيد كي درنا الشوكولا نواغ مش راح يجينا حلو بزاف، يجينا معتدل في الحلاوه تاعو.
اللي هنا الكيكه تاعنا بعد ما طيبناها من الاسفل ومن الفوق. شوفوا لي بسم الله ما شاء الله الكيك تاعي وهو هكذاك سخون، ما تخلوش حتى يتندى لكم في المول ويخضر معاكم، لا لا نقلبوها. يعني شوفوا لي الكيكه راهي سخونه وقلبتها ما صرا لها والو، قلت لكم كيك ناجح 100%. شوفوا لي القوام تاعو دوك نوريها لكم، يعني كيكه اكثر من رائعه، ما عندي ما نقول لكم، هايله هايله وبنتها بنه. شوفوا لي القوام تاعها يعني هي هكذاك سخونه، وشوفوا لي راهي اسفنجيه من الداخل. نخلو حتى الكيكه تاعنا تبرد لنا تماما ومن بعد نجوزو باش نديرو لها الغاناش من الفوق. يعني كيكه اسهل منها مكاش، مقادير متوفره في اي بيت، مقادير سهله اقتصاديه وبسيطه، كيكه ما تشدكش وقفه تحضريها، بنتها بنه خفيفه اكثر من رائعه. يعني ما عندي ما نزيد لكم كما نقولوا اكثر من هذا الشيء. حاجه سهله سهله، تقدر حتى بنتك هكذا تكون مبتدئه تعلميها لها وتحضرها. يعني لوليداتك هكذا قهوه العصر ولا يكونوا جايينك ضياف على غيله، ديريها في وقفه هكذا وحطيها، حمري بها وجهك، حطيها في القهوه تاعك في لاطاب، ولا ديريها حتى مع الجوي. دي فوا ثاني كي نديروا هكذا كيك مع الجوي يجينا ثاني البنه تاعو هايله. يعني جربوها غالياتي، اللي لحقت لهنا وشافت لا فيديو تاعي قولها غالياتي ما تنسيش الاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس باش يلحقك كل جديد. وانتم بنات كالعاده ما تنسونيش بالقلوب والورود، هذه المره ديروا لي الورود بزاف. وشوفوا لي الكيكه تاعي بعد ما كنت زينتها بشرائح هكذا تاع فريزه مدولها لون هايل، كاسيت لاكولا وجا الذوق تاعها رائع. نقول لكم جربوها على بالي مش راح تندموا وراح تولي الكيكه المعتمده عندكم. وكيما العاده كيما ولفتكم الكيك تاعي دائما ناجح، واللي جربوه راهم يخلوا لكم رايهم في التعليق. يعني الكيك تاعي ناجح 100%، واللي يذوقوا عندي كامل يطلب الوصفه. نقول لكم غالياتي تهلاو في روحكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفه جديده. نقول لكم تهلاو مع السلامه.